السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في la nouvelle vidéo تاع اليوم. ان شاء الله تلاقيكم كامل بخير ومهنيين يا رب. على بالي بلي طولت الغيبة عليكم، على بالي بلي توحشتوني. نقول لكم حبيباتي انا تاني توحشتكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين يا ربي. قبل ما نبدا la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ما ننساوش نترحموا على ضحايا الحادث المرور تاع بومرداس. انا لله وانا اليه راجعون. ربي يرحمهم ان شاء الله ويجعل مثواهم الجنة ويرزقهم الفردوس الاعلى يا رب، وربي يصبر اهاليهم. ماشي حاجة سهلة اللي صرات، يعني كانت فاجعة، كانت صدمة كبيرة. يعني ان شاء الله ربي يرحمهم وربي يصبر اهاليهم وربي يرحم جميع موتى المسلمين، اللهم امين يا رب العالمين. Alors حبيباتي، نعاودو نولو la vidéo تاعنا، وما ننساوش نرحبوا بالمتتبعات الجدد في القناة ونقول لكم مرحبا بكم في القناة. واللي ماشي مشتركة في القناة نقول لك ديري abonner، يعني فضلا وليس امرا، باش تطلع القناة تاعنا لاكبر عدد من المشاهدين. وما تنساوش نتوما اللي راكم تشوفوا في la vidéo ديروا j'aime و commentaire وتخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما. Donc هنا حبيباتي، سبب الغياب تاعي هو انه احنا جوزنا ايامات في جيجل، يعني كيما على بالكم مع ال trajet، مع الطريق بعيدة وكامل ولعيا و bébé صغير معانا. Alors حبيباتي، الواحد ما كانش عنده الوقت باش يحط la vidéo، ما كنتش قادرة même pas ندير le montage. هذاك اكثر حاجة اللي نعجز عليها هو le montage. يعني كنت نصور ندير هكذا مقتطفات، يعني اي حاجة كنت نديرها نشاركها معاكم. Mais راكو تعرفوا مع العيا وكامل والتعب وال trajet والبحر، وراكو على بالكم مع الدخلات والخرجات الواحد يعجز يا خياتي. اكثر حاجة قلت لكم نعجز عليها هو المونتاج. Donc هذه هي خياتي الدار اللي كنا كريناها. كانت الكوزينة déjà كي صورنا ما قالناش بلي كاينه قرعه تاع غاز. Même ال cuisinière اللي بعثها لنا في la photo كي جينا في الصح لقيناها حاجة خلاف. شوفوا لي la photo تاع الكوزينة اللي كان بعثها لنا، كانت ال cuisinière مليحة، la machine à laver كاينه، mais كي لحقنا ما لقيناش machine à laver وال cuisinière ماشي نفسها. يبان كنت صورت لكم هكذا يعني باش تدو des idées، باش تعرفوا يعني ماشي واش تشوفوا في la photo كلشي راح تلقاوه في الصح. معليش، يعني كل واحد يتعلم من الغلطات هادو. بعدها جيت les sanitaires حكيتهم، درت لهم رغوه الله الله، حكيتهم ب l'eau de javel، عقمتهم مليح. كيما على بالكم ما نعرفوش العباد اللي كانوا فيها من قبل، تما لازم الواحد ينيتواي قبل كي يدخل وينيتواي موراه، يخلي الحالة نظيفة. اذا كانت كاينه poubelle bien sûr اكرمكم الله لازم نخرجوها ما نخلوهاش مورانا، يعني كل حاجة لازم الواحد يكون واقف عليها. وهنا خياتي واش نقول لكم، جوزنا واحد الايامات كي راني نقعد هكذا ونتفكر الايامات اللي جوزناهم كانوا بزاف بزاف شابين. يعني الواحد كي يكون عنده ما يبخلش على روحو ويخرج العائلة تاعو تحوس تسولاجي ينحي على خاطرو. Même si هذيك النفسية تاع الواحد يقعد غير في الدار وما يبدلش الجو، هذيك تاني راه يدير اكتئاب. الواحد يولي قلت لكم حاجة صغيرة تولي ما تقدرش تخدمها، tellement النفسية تاع الانسان تكون كرهت la routine هذاك، يعني كو غير شغل وخدمه وكوزينه سخانه، والصيف على بالكم نهار طويل، الواحد يكره يديكوتي في الدار. لازم الواحد يبدل شوية جو ويروح يديبلاسي يشوف الدنيا هذه، parce que الدنيا هذه على بالكم راهي ما كاين والو، يعني كل حاجة تخلص. الواحد ما لازمش يخمم بعد غدوة ومور غدوة والسمانة الجاية وش كاين وش راح يكون. لا لا خياتي، لازم نتعلموا انه هذه الدنيا قادرة في اي لحظة تخلص. واحد ما راه ضامن روحو راح يعيش من الغدوة. الواحد يبروفيتي يحوس يعيش الدنيا هذه كيما يلزم، يدير الخير، يتصدق، يعني بالشي اللي يقدر عليه يا لو كان بالقليل. وبعد ما كملت ديال الاخرين جيت la chambre هادي، إباشت فيها ال poussière وكامل كيما راكو تشوفوا هنايا. قلت نجوز عليها مسحه خفيفة. الواحد ما يقدرش يشوف الحالة هكذا ويخليها. كيما على بالكم normalement الناس اللي يخرجوا من قبل يكونوا نيتوايا والحالة، يعني ما يخلوهاش كامل هكذا، parce que حنا déjà كي دخلنا قال لنا اليوم برك ونخرجوا منها ناس، يعني normalement الحالة نصيبوها نظيفة quand même، يعني ندخلوا نقو ونخرجوا نخلوها نظيفة. يعني كل واحد وكيفاش، يعني الناس راهي انواع والناس راهي اصناف، ماشي كامل كيف كيف. L'essentiel الانسان يتعلم انه بلاصتو وين ما يروح لازم يخليها نظيفة. هنايا كان النهار الاول تاعنا، يعني مع العشية بعد ما لحقنا روبوزينا. كيما على بالكم le voyage تاعنا في الطريق، كنا درنا واحد 6 ساعات هكذاك، يعني طولنا بزاف باش لحقنا. لحقنا عيانين grave، ما قدرنا نديرو والو. هاني قلت لكم tellement كنا عيانين الدار، يعني عجزنا باش نشوفوا دار واحدة اخرى. إبا كي قعدنا روبوزينا رقدنا شوية، من بعد نضنا فحفحنا الحالة نتوايتها كيما راكم تشوفوا هنايا. كان هذا هو النهار الاول تاعنا. كنت نقيت كل حاجة، يعني قبل الواحد قبل ما يبدا يحوسو كامل لازم يبدا بالدار اللي راه فيها، parce que كي تخرجي وراح تولي تعبانة، ما تقدري ديري والو، même si راح تزيدي تعاودي تتعبي. Donc هنايا كنا خرجنا عند البحر اللي قدام الدار. كيما قلت لكم الدار هذه اللي كنا كريناها كانت غير على الشط، يعني قريبه ماشي بعيدة بزاف، دقيقة وحنا فيه. بعد ما كملنا nettoyage روبوزينا شوية، درنا دوش خفيف وحبطنا لهنا عند البحر نشمو الهواء هذاك نتنفسو شوية. وفي la journée هذه تاع النهار هذا تاع النهار الاول كانت واحد السخانه، كانت سخانه كاع في هذا النهار. يعني même كي هبطنا للبحر كان الجو سخون شوية، يعني ما كانش كاين الهواء بزاف حتى مع العشية باش بدا هذاك الهواء البارد شوية. وقعدنا لهنا عند البحر حتى وين ظلمت علينا. انا على بالكم باللي نحب البحر في الليل، يعني نحب نقعد على شط البحر في الليل. الاجواء تاع البحر في الليل وحدها، ما على باليش اذا نتوما كيما انا ولا غير انا. même si نحب les plages هذوك اللي يكونوا شوية calmes، يعني ماشي هذوك les plages اللي فيهم هذاك الغاشي والحس هذاك. وهنايا حبيباتي كان deuxième jour تاعنا بعد ما رقدنا ونضنا en forme، يعني ماشي كيما نهار الاول. ديسيدينا باش نديبلاسيو، يعني نبدلو البلاصة، الواحد ماشي غير la plage حتى وين تملي يعني تكرهي. رحنا لهنا لحديقه الحيوانات، بدلنا شوية البلايص، يعني نديكوفريو شوية. يعني الواحد كي يروح لولاية جديدة يبروفيتي، يعني يشوف واش فيها، يديكوفري الحوايج اللي فيها. إبا هنا جينا لحديقه الحيوانات، كنا شفنا بعض الحيوانات راني شاركتهم معاكم، يعني كنت صورت لكم غير واش قدرت. يعني كانوا بعاد علينا، même si كانوا راقدين، يعني كانوا مدخلينهم للداخل، نص الحيوانات كانوا للداخل. صورت لكم غير واش لقينا، يعني كل حاجة راني شاركتها معاكم في la vidéo هنا حبيباتي، يعني باش تحسوا رواحكم وكانكم حوستوا معايا. Donc حبيباتي اللي تعرف الحديقة هذه وين جاية، واللي تعرف البلاصة تاع la plage اللي راح نوريها لكم، تخلي لي في les commentaires. هنا يبانوا الجيجليات تاوعنا، واللي راحوا تانيك الجيجل bien sûr يكونوا يعرفوا هاد البلايص، يخلوا لي في les commentaires اسم البلاصة هذه. حبيباتي قعدنا طولنا يعني وحنا نشوفوا في السبع لهنا. يعني كي تشوفوا هكذا وتقعدوا تتاملوا فيه تحسوه صح ملك، يعني اسم على مسمى، صح ملك الغابة. وهنايا الحيوان اللي جاني جديد هو الدب هاوليك. تعودنا انه في حديقة الحيوانات في بن عكنون ما كاش الدب، يعني جاني حاجة جديدة اول مرة نشوفه قدامي. وشوفوا لي هنا كانوا دايرين له الزجاج، هذا الزجاج كان شوية مضبب، يعني ما يبانش مليح، mais quand même هكذاك وصورته لكم باش تشوفوه. وهنايا حبيباتي كنا رحنا باش نزيدو نكملو ال côté الاخر تاع الحيوانات اللي كنا مازال ما شفناهمش، ورحنا ال côté تاع ال parc. شوفوا لي لهنايا دايرين الالعاب الاولاد، يعني هاد البلاصة بزاف هايلة، تحسيها جنة فوق الارض، يعني سبحان الخالق. وهنايا كانوا الاولاد يلعبوا كامل. كنت خليت لكم الصوت تاعهم كي كانوا يلعبوا ويعيطوا هكذاك، يعني باش تحسوها بلي اجواء حقيقية وكانكم عشتوها. يعني كانت والله غير vraiment كان نهار بزاف هايل. وهنا كانت البركة تاع البط، كان فيها البط تما كيعوم. كانت بعيدة عليا شوية mais زوميتها لكم باش تشوفوها، يعني البلاصة هذه بزاف هايلة. وكان هذاك القطار يعني اللي ينتقل بك تماك داخل الحديقة هذيك، يلحقك وين ما حبيتي تروحي. وكي جينا خارجين bien sûr بلا ما ننساو حاجة تاع les souvenirs، كنا فتنا درنا souvenir لسيم وليدي باش تقعد له حاجة، يعني حاجة صغيرة يقعد يتفكر بها هذه البلاصة. يعني كنا درنا له فوتو بزاف شابه لهنا، دخلنا عند الفوتوغراف هذا، كان دار له فوتو في البلاصة هذيك اللي مكتوب فيها souvenir de جيجل، يعني دار له فوتو بزاف شابه، خليتها له souvenir باش كي يكبر هكذا ويشوفها. يعني هادو الحاجات اللي راح يقعدوا لنا. وهنايا كنا بعد ما خرجنا من الحديقة شوية بكري، كان مازال شوية الحال، ايبا قلنا نبروفيتي ونروحو نزيدو نقعدو لهنا عند la plage. هذا كان عجبني بزاف نظيف، يعني خير من la plage الاول. كانوا كاينين هكذا البلايص اللي تدخلي تبدلي تلبسي فيهم قشك وكامل وتدخلي للبحر. كنا هنايا بدلنا قشنا وكامل، لبسنا les burkinis تاوعنا وقعدنا على شط البحر. انا هذا هو الوقت اللي نحب نقعد فيه في البحر، يعني مع العشية كامل حتى وين تظلام. كانت واحد النسمه، واحد الهواء، même البحر هذا نظيف بزاف par rapport البحر الاول اللي كنا فيه. حنا في الاول ما ديبلاسيناش كما قلت لكم مع العيا وكامل، يعني حتى ال deuxième jour حتى حسينا روحنا en forme وكامل باش ديبلاسينا، بدلنا شوية، يعني ما قعدناش في نفس la plage. بعدها ما كملنا وكامل طلعنا للدار، ديبرينا، درنا دوش خفيف، وعاودنا هبطنا نتعشاو وجينا هنا le fast-food. ديسيدينا ناكلو حاجة خفيفة تاع les sandwichs. كنا كلينا هادو les tacos بزاف بنان، ماكلتهم بزاف هايلة، يعني ملي جينا وحنا ناكلو عندهم ماكلتهم ما شاء الله، من côté تاع نظافة، من côté تاع les prix، كل حاجة يعني ما شاء الله. كنا جوزنا vacances بزاف شباب، يعني تمنينا لو كان ما خلاص، mais معليش مازالوا العوام الجايين اذا كتب ربي ان شاء الله واذا كنا حيين. وكنا ختمناها ب la crème بارد يبرد على الخاطر. واش نقول لكم هنا حبيباتي، لحقنا نهاية la vidéo. ما تنساوش ديروا لي j'aime وتعليق الشباب كيما نتوما، واللي ماشي مشتركة في القناة نقول لك اشتركي في القناة، راح تشوفي غير روتينات الملاح. وهنا حبيباتي ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.